سي عبد الهادي مرحبا بك. مرحبا امين. عبد الهادي حمزاوي بورت بارول نتاع الحزب الشعب يريد. بالضبط. هكا قد عندك بورت بارول في الحزب؟ هو عندي نحكيو على 6 اشهر. منصف مرزوقي ولا بيجي قايد سبسي؟ خير الدين باشا. الكلوب ولا ترشي؟ قصرين. كلهم هكا. نشوف. طيارة وحركة الشعب. الشعب يريد اكيد. الشعب يريد. حرية ومساواة. زوز. راشد الغنوشي ولا عبد اللطيف المكي؟ نجل الخلفاوي. مشيشيا ولا يوسف فخفاخ؟ عبد الهادي الحمزاوي. رئيس حكومة؟ علاش لا؟ انجلي ولا فرنسي؟ تونسي. عبد الموسي ولا نبيل القرفي؟ سهير الخماسي. باهي تخي بيان. ما عطيت حتى إجابة في البون. عبد الهادي حمزاوي رئيس حكومة إن شاء الله، علاش لا؟ انا ما قلتش. قيس سعيد مازال يمثل الشباب اللي صوت له؟ ما فماش شباب برك في تونس، ما فماش، ما نحكيوش ان جون برك في تونس، نحكيو دي جون واللي صوتوا لقيس سعيد زوز انواع. راه نحكيو على اللي صوتوا له في الدور الاولاني واللي صوتوا في الدور الثاني. وقت نحكيو على الدور الاولاني كيف الشباب هذم ما همش هوموجين، نحكيو على شباب هيتيروجين. نحن يمكن نمثلوا فصيل منهم، نمثلوا ما نعرفش برشا شويه منهم، لكن نمثلوا رواحنا. اليوم قيس سعيد من نجم نعرفوا انه مازال يمثل الناس اللي انتخبوه ولا كان في الانتخابات الجايه كي يعاود يترشح. كي يعاود يترشح وكان ما يعملش حزب ولا ما يساندش حزب في التشريعيه باش يقعد في نفس المشكله اللي هو فيها توا، اللي ما ينجمش يحكم. قاعد عنده دي زوبوزيسيون مع هشام مشيشي، مع راشد الغنوشي، اما ماهوش يقترح على البرلمان في قوانين، ماهوش يحاول يبدل في الدستور اللي هي كانت سون بروجي برينسيبال تنقيح الدستور. باهي قلت برشا حاجات صح اللي هما اليوم نحن كيفاش نقيموا رئيس الجمهوريه، باش نقولوا شنو عدى مشاريع قوانين للمجلس النواب. لليوم نحن في 10 مارس 2021 لليوم ما فما حتى مشروع قانون خرج من رئاسة الجمهورية مشى لمجلس النواب. لهنا فما سؤال لازم نسألوه، علاش؟ باهي علاش الخطر الناس الكل تعرف اليوم انه فما ان سيستيم دو بلوكاج ما بين مجلس النواب ورئاسة الجمهورية والحكومة. والكا اللي نحن موجودين فيه ولا السيتواسيون اللي نحن موجودين فيها توري انه اي رئيس جمهورية لازم يكون عنده حزام برلماني. حزب برلماني هذايا ينجم يسهل لك برشا حاجات، ينجم هو نفس الافكار اللي يحملها رئيس الجمهوريه هو اللي يتبناها ويتبناها في وسط المجلس. واليوم ماك تعرف حتى في الحسابات في وسط مجلس النواب شنو اكيد جدا العباد الكل ماشي في التحالفات، ماشي في ليزاليونس، سواء على انتخاب الحكومه، سواء على تزكيه الحكومه، ولا على انتخاب رئيس مجلس، ولا كيفاش تعديوا قوانين. لازم تكون فما كتله في المجلس هي اللي تخدم الخدمه هذه. رئيس الجمهوريه بدون كتله نيابيه شفنا انه ما ينجم يعمل حاجه. حزب الشعب يريد كان يترشح للانتخابات الجايه، ينجم يكون في الحزام السياسي لقيس سعيد؟ كان ترشح قيس سعيد. وقت نحكي اوكي. انتم زاده كيما قيس سعيد ولا في مشروع قيس سعيد تحبوا تنقيح الدستور، ناضلوا على تنقيح الدستور، على سقوط البرلمان، على سيستم اخر؟ لا خلينا نتفاهم اللي نحن ضد الطبقه السياسيه هذه الكل. الطبقه السياسيه هذه الكل قلنا لازمها يسمنها. شنو معناها يزيمنها؟ اليوم الطبقه السياسيه هذه عشنا بها قبل 56 ومن بعد 56 وقبل 2011 ومن بعد 2011 نفس العباد قاعدين يترسكلوا، ما فما حد شيء جديد. ومانيش بالحق اليوم اخرج لاي تونسي في الشارع يقول لك رانا مانيش لاباس من شكون؟ من الطبقه السياسيه هذه. اليوم خلي يمشي جيل جديد، نحن ندعيو انه جيل جديد هو اللي يكون موجود. دونك المشكله الاساسيه هي الطبقه السياسيه. قبلنا نمشيو للنظام الانتخابي وقبلنا نمشيو للدستور وقبلنا نحكيو في الحكايه هذه. اجا ساعه خلينا نشوفوا عباد جدد اللي عندها تفكير جديد، اللي عندها انرجي جديده، اللي عندها افكار جديده. راهو اللي قاعدين نشوفوا فيه في تونس بعد 2011 من لي جون التوانسه راهو حاجه بالحق مزيان على الاخر. لي جون هذم اللي يمكن نجم نقول لك اللي يمكن عندهم لا شانس اللي عاشوا سيت فاز دو ليستوار. الشباب هذوما اللي عاشوا دي تروماتيزم كيما لانستابيليتي في 2011، عاشوا لونغواس في وقت الارهاب 2012 و2013، واليوم يعيشوا لانسيرتيتود بحكايه الكورونا والخوف من المستقبل. مع هذا رينا برشا صمود، رينا برشا انرجي، رينا برشا ديناميكيه هذه اليوم لازمها تتعدى. سي عبد الهادي، انتم كان باش تترشحوا للانتخابات الجايه،
اقتراحاتكم اي المشروع السياسي نتاعكم باهي. اي صحيح تبديل لا كلاس بوليتيك لو شونجمون دو كلاس أي. بوليتيك اي حزب جديد ان توكا هو يبدل شويه في الكلاس بوليتيك كان ما باهي. يستعملش لي فيو سيستيم ان توكا خاطر فما دي ميثود زاد قدم في السياسه شنو هما الاقتراحات نتاع الشعب يريد باهي. خليني نقول لك خلينا نبدا بالشطر الثاني. الشطر الثاني اللي انت قلت لي اي حزب جديد باش يجد شويه. الحقيقه الاحزاب اللي قاعدين نشوفوا فيهم جدد من 2011 اليوم حسيناهم جدوا حتى شيء جابوا نفس العباد اللي كانت تتعارك في الجامعه هو بيدو قاعدين يرسكلوا فيه وهم بيدهم. دونك ما فماش تجديد في الطبقه السياسيه، راهو نفس العرك القديم هو بيدو اليوم. نحن بالنسبه لنا نحن عطينا الشباب اللي قاعد يعمل في برشا حاجات اليوم في المجتمع المدني، اللي هو قاعد يخلق وقاعد يبدع، وقاعدين نشوفوا في برشا حاجات مزيانه بالحق قاعد يعمل فيها الشباب التونسي. الشباب التونسي اليوم راهو يقول لك انا مانيش ريبريزونتي. اي كيم انت ماكش ريبريزونتي ترشح يا خويا، ما تنتخبش رئيس البلديه، كون انت رئيس البلديه. ما تنتخبش نائب الشعب، ترشح انت كون نائب الشعب. ما تنتخبش السياسي هذا، كون انت السياسي هذا. سو بو موند اللي قاعد يخلق في حاجات، يعني تدخل تشوف سكس ستوري نتاع لي جون، تشوف الفيسبوك، تشوف حتى في لي راديو، تشوف في التلفز، تشوف سور تيران شنو قاعد يجي. سو بو موند لازم يحس باكثر ريسبونسابيلتي في لافونير تاع البلاد هذه. خلينا نقول لك حاجه، راهو ليشيك اي كوليكتيف، لا ريوسيت اي كوليكتيف. مش هما فاشلين ونحن ناجحين ام في حاجه اخرى. لا لازم كل واحد فينا يحس بمسؤوليته على البلاد هذه ولازم يكون فيها. عطينا الحزب هذايا راهو ماهوش حكر لا على عبد الهادي الحمزاوي، لا على نجل الخلفي، ولا على سهير، لا على كذا. الشباب الكل اللي يحب يبدل، سوبو موند نتاع لي جون اللي يحبوا يبدلوا بالحق مرحبا بهم، مرحبا بافكارهم. سيدي نحن ما عندناش راهو عركه نتاع لينين وستالين وكذا ما نعرف شنو في لي جون. لي جون هذوما كان تدخل الجروب بار اكزومبل اللي قديم هذاك الموجود سور فيسبوك، تلقى الناس هذه تفرجت في نفس الكوميكات، عاشت نفس العيشه، هي من بعد كي توصلوا للحكم أي. وما غير ايديولوجيا وما غير افكار سياسيه. خاطر شنو هي الفكره السياسيه اللي باش تبدلوا بها البلاد؟ لي جون ولا لا فورس فيف اللي تحكي عليها، السياسي مسؤوليته هو اللي باش يوجههم الفكره. انت تو في اللي قلته سامحني، اما الايديولوجيا ماهيش نعرفها. باهي خلينا نقول لك الايديولوجيا اش عملوا بها؟ نحكموا بها جابوا بها يمكن اصوات في الانتخابات، لكن ما بدلوش بها. اي صحيح، لكن ما بدلوش بها. اليوم الايديولوجيا نتاعنا والتوجه نتاعنا هو التغيير الايجابي في البلاد هذه. التوجه نتاعنا هو تونس يا خويا، مهما كان عامل لحيه مش عامل لحيه، متدينه ماهيش متدينه، يصلي يسكر كذا، الكل مرحبا بهم مادامهم الكل عايشين في البلاد هذه ويحبوا يقدموا بها. اختني من الايديولوجيا. شنو الايديولوجيا اليوم؟ شنو باش تبدل لي اليوم؟ عندنا واقع، صدقني عندنا واقع قاعدين نعيشوا فيه، والتغيير بيد الناس الكل. هاتهم الافكار، اما شنو هاو الفرق وين؟ اعطيني افكار جديده. اليوم ما ينجم يجيب لك افكار جديده كان الشباب، ما ينجم يجيب لك افكار اوت اوف ذا بوكس كان الشباب. تحبوا تلموا الشباب باش تبنيوا ايديولوجيا جديده، باش نبنيو تونس جديده. شكرا على اللي جيت بحدنا ديجا. عايشك. عليه برشا اللي جيت بحدكم. حتى انا فرح. عليه السياسه، عليه اخترت انت بيرسونيلمون السياسه؟ على خاطر انا بدي قلت لازمني نكون ريسبونسابل. على خاطر 2022 ولا 2029 ما نحبش نقول تيا والله هاو فما واحد جرب ونجح. نحن قعدنا نتفرجوا ونقولوا بالك تتصلح، لا بالك تتصلح، ونحن قاعدين في الربوه. راهي ماهيش تقعد باش تمشي للباهي ونحن في الربوه، ولا باش ترجع بالخايب هي في الربوه. لازمنا الكل مع بعضنا. دونك خلي واحد يقدم. تعرف كي قدمت شنو صار ولا؟ خليني نقول لك، بابا وامي وعائلتي واصحابي وشافوا سبان في الفيسبوك، وشافوا سبان سور لي ريسو سوسيو، وشافوا سبان من السياسيين، ونعرفوا كالميليشيات الالكترونيه، ودخلوا فينا وما نعرف شنو وكذا. وبعد تعرف شو حبوا يقولوا لنا الشباب عازف عن السياسه. انا عندنا شباب والله معنا طفله نقول لك وصلت وين لوتيل وما دخلتش الكونفرنس دو بريس، خافت من التشويه. نسالش شوهوا للصباح. نحن مكملين. كي تنجموا تطردونا من البلاد هذه يقولوا لنا. ميرسي. ميرسي امين. تشيك.